معناتها TMM، اما الصغار يعرفوا زعما TMM؟ طبطبونا شو معناها TMM؟ TMM. Bien sûr نعرفها. TMM. هاي TMM. شوكولاتة، مقرونة، بسكويت. ما نقولش حتى شيء. شو معناها TMM؟ ماما. ليه TMM؟ بونبون. زيد خمم، زيد خمم. Tu me manques؟ Dessin animé. عرفتها. Tu me manques. لا، حاجة أخرى. ماما. Tu m'aimes؟ شنيا مالا؟ برطمان. انا نعرفها TMM. TMM هي يا الولاد، TMM عليها برشا ماكلة وبرشا كسكسي وبرشا وبرشا وبرشا. TMM معناتها taux de marché monétaire، وبالعربي الفائدة المديرية. Exemple، ال tablette au chocolat سلفتها من عند اختي الكبيرة، ومن بعد 10 ايام bien sûr رجعت ال tablette au chocolat، وزاد معاهم برشا حاجات اخرين، معاها ال sucette وهذا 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 والبشكوتو، وانا شنو باش يقعد لي؟ حتى شيء.